بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هنبدأ مع بعض بقى الجزء الثالث لقص الطقم اللي هو احنا قلنا عليه كورنيش دورين. دور الكورنيش على بعض عرضه 50 سنتي متفقين او 55 حسب ارتفاع السرير. قلنا دور هيبقى 40 سنتي ودور 20. احنا دلوقتي في الدور اللي هو ايه اللي هو 20 قلنا هنقطعه، هنقصه يعني 7 قطع. هنشبكهم في بعض زي ما شفنا في اول الفيديو، وبعد ما نشبكهم في بعض كل الشغل على الاوفر. بعد ما نشبكهم في بعض هنعمل يمين وشمال اوفر. بعدها هو زي ما احنا معانا اهوت دي القطعه ال40 هنشبكها في بعض. بعد ما نخلص تشبيك هنروح عاملينها ناحيه واحده بس اوفر، اللي احنا هنركب عليها الكورنيش اللي هو ال20 سنتي. تمام كده مع بعض. بعد ما نخلصها ان شاء الله احنا كده بنسرفل اهوت ناحيه واحده من الكورنيش ال40 سنتي. كده خلاص خلصناها. بص انا دلوقتي ايه، انا خلصت القص اللي في الاجزاء اللي قبل كده. دي مرحله بقى الاوفر. كل اللي انا قصيته قبل ما اوديه على المكنه بروح مشبكاه ومسرفلاه على الاوفر. اي حاجه محتاجه سرفله قبل الخياطه بعملها. يعني انا عملت الكورنيش اللي 20 سم شبكته وعملته سرفله يمين وشمال، وعملت ال 40 سم شبكته وعملت برضك سرفله يمين واحد بس، يعني اتجاه واحد. دلوقتي انا شبكت دلوقتي معانا الكرانيش اللي هي قلنا عليها 8 سم بتاعت الخداديات وسرفلناها كده. بقى هنروح ان شاء الله على المكنه. هنعمل ايه بقى؟ كل اللي احنا شبكناه اوفر بعمله خياطه. بعمل في الاول فرماتوره وفي الاخر فرماتوره. خلوا بالكم من دي عشان ما تبقاش تفك. اهم حاجه الخياطه تكون كويسه، يعني في الحاجه اللي بتحتاج فرماتوره في الاول تعمليها عشان خاطر ما تفكش. وكده خلاص شبك كده خلاص. كل اللي انا عملته اوفر عملته خياطه سنجر بالابره. هنروح بعد كده هنعمل ايه؟ يعني بسلك انا الحاجه اهوت بالمقص تشطيب. من اساسيات المكنه معاك ان شاء الله يكون عندك مقص تشطيب، مقص القص اللي هو بتاعك. مش في بقى انت حسب ما ترتاحي له. في 10، في مقاس 10 وفي مقاس 8. انا بستخدم مقاس 10 في المقص الكبير. انا دلوقتي بعمل ايه بقى؟ بعمل القطعه اللي هي ال20 اللي انا سافرتها يمين وشمال. طبعا انا ما عملتش برم. لو انت عندك دواسه برم وشغال عليها كويس يبقى هتوفري الاوفر يمين وشمال، تعملها برم يمين وشمال. انا دلوقتي بتني سن الابره اللي انا عملته اوفر ده اللي هو الكورنيش ال20 سم. هنخلص دوت الجنب. هنروح بقى ان شاء الله ادينا نعمل كمان الجنب التاني. لا احنا كده عملنا الجنب التاني وانا جريت الفيديو. انا دلوقتي بعمل بردك ايه معايا الكرانيش اللي هي بتاعت الخلديات اللي انا كنت قصاها 8 وعملتها اوفر ناحيه واحده. الناحيه الواحده انا عملتها اوفر بديها سن ابره على المكنه. طبعا بتبقى الشيمه الرفيعه. لو عندك بردك دواسه البرم هتشتغليها برم. دواسه البرم دي بتبقى مقاسها مقاس 2. انا بصراحه يعني مش لاقيها، بدور عليها كل ما ادور عليها ما الاقيهاش. فالوقت شغاله اوفر وبعمل خياطه سن مكن. دلوقتي زي ما وريتكم دلوقتي بغير الدواسه. الطقم ده بيحتاج 3 دواسات. الدواسه العاديه ديت ودواسه الكرانيش ودواسه اللي هي رجل واحده. دلوقتي انا بعمل دواسه الكرانيش عشان خاطر اكشكش اللي انا سرفلته وتنيته سن ابره بشيمه يعني. دلوقتي اهو مع بعض هعمل ايه بقى؟ بوسع الغرزه للاخر عشان تشتغل الكرانيش كويس. في دواسه الكرانيش لازم توسعي الغرزه للاخر. وسعنا الغرزه وبدانا اهو نكشكش زي ما انت شايفه. طبعا سبحان الله دواسه الكرانيش ما بتشتغلش على طول يا بنات. عايزه ممارسه. حاولي بقدر الامكان ده انك تظبطي فيها وتشتغلي عليها لغايه ما تظبط معاكي. ادام ظبطتيها بتشتغل معاكي تلقائي. يعني انا في الاول اول ما جبت دواسه الكشكشه ديت بصراحه ما كانتش بتكشكش، يا اما تكشكش قوي لغايه ما انا لها مسمار من ورا ده بتظبطي منه. يا اما توسعي شويه يا اما تضيقي شويه عشان الكشكشه تطلع مظبوطه. لغايه ما انا لقيت نفسي كده الكشكشه حلوه ومش لا مكشكشه قوي ولا واسعه قوي. خلاص ثبت عليها. دواسه الكشكشه لازم تثبتيها بنفسك. مهما حد قالك على الطريقه مش هتعرفي تعمليها. الحاجات دي طبعا الشغل بصراحه بيبقى عايز ممارسه.
احنا كده خلاص كشكشنا الكورنيش ال20 وكشكشنا الكورنيش ال40 وكشكشنا الكورنيش اللي هو 8 سم بتاع الخداديات. هنا عندك 3 مراحل كشكشه. في الكورنيش ال20 هنكشكشه ناحيه واحده، والكورنيش ال40 هنكشكشه ناحيه واحده، والكورنيش اللي هو ال8 هنكشكشه ناحيه واحده بتاع الخداديات. كده دخلنا ان انا كده ركبت الدواسه الناحيه واحده اللي هي الشمال تقريبا، الشمال وانت قاعده على المكنه. كده ده معانا القطان. انا عندي اهو، بص في بكره قطان زي ما انتم شايفينها اهيت قدامكم، بس دي فيها بوليستر. لما باجي اكويها بالكش بستخدم القطان ده بتاع المكرميه، بجيبه بالكيلو. يعني القطان اللي انا بدخله مع القماش ده، طبعا اللي احنا كنا قاصين ديت 5 سنتي 3 قطع، عشان ده كانش 3 جوانب. لكن لو جنب واحد بتقصي قطعه واحده بس 5 سنتي، لكن انا معايا 3 جوانب كرانيش، فقصيت قطعه 5 سنتي، وهي اللي انا بدخل فيها القطان. طبعا انا كده مركبه الدواس. ادام مركبه الدواس القطان بيتركب بسرعه. انا زي ما قلت لكم القطان بجيبه بالكيلو من خيط المكرميه. هبقى اوريكم العرض بتاعه، هو مش لا عريض لا تخين قوي ولا رفيع قوي. ادي معانا اهوت. بظبط ايدي. اهم حاجه ايدي، على فكره ايدي الاتنين شغالين. لو لاحظت في شغلي هتلاقي ايدي تحت الدواسه على طول. طبعا انا بنخلص خلاص اهوت القطان كده. انا خلصت القطان ال3 جوانب تمام. بعد كده بقى بركب كده الكرانيش اهوت. لميت كل اللي انا عملته كرانيش، وهدخل بقى ان شاء الله في المرحله الجايه اعمل لكم الكرانيش قدامكم اركبها ازاي. ده كده الجزء التالت. هيبقى في جزء رابع. الطقم ده شغل كتير يا بنات. يلا نكمل مع بعض.